وانت دابا ما تيقاش فيه، سير الله يسلمنا عليك اخويا. الزوج ما حنا كاع ما نديرو به. لا عاد هي هو مشكل العيالات، ملي تيلقاو شي راجل مقاد والله الا نقول لك نقولها لك انا، وسمحي لي اخا، تقبليها قبلها ما تقبلها. فهمتي؟ تضرب تماره تجيبها تتقبلها تقبلها ما باش تقبلها. الله يسهلنا وعليها وعلينا وعليها. انت كده تهضري معايا انا غادي نهبط. بسم الله. الوادي جاي، الوادي جاي، الرجال الصبر الصبر. لا ما هضرات تقول لي انا من الاول، قول لها ماشي. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا الزين، مازال كيف عليك؟ بخير كي ضليتي؟ اهلا. اللي شان تاعنا يقول هنا الباب. دخل عليكم من بابا كيبانوا لي والو. ها مالكم؟ سوزا قبل ما قال لك اللي شاف تاعنا يقول هنا نبات. قبل ما نتحرك الوالدة، قبل ما نتحرك غادي، قبل ما نتحرك واش نبقى انا مرتاح؟ مانيش مع النفاق انا. هذيك الهضرة كنت كتقولي قولها ما تنافقيش ليا امي، ما تنافقيش ليا امي. انا البوسان دابا ولا شنو عندك تنافقني البوسان؟ انا حشت البوسان قلت هنا البات، حيت واحد الهضرة كانت تقولها قبل. اش قال؟ واللي شاف هاد البوسان هذا تقول ما اش عليا انا؟ لكن انت ما فهمت انا والو. انا قلت على خالتي. علاش قلتي؟ لا واه دراجي جديدة عاوتاني انت. دابا الوالدة قالت لك هاد الزواج مابقاش عاجبها. ايوا انا بيني وبينك المشكلة تدخل خالتي في الهضرة. انا شكون اللي والدني انايا؟ وكي قلتي لها الهضرة كتقول لها دابا تنافق على تنافقها. راه كتنافقي ولدها بحال كتنافقها هي. شكون انايا؟ انا ما نافقتكش. وشكون انا وشكون هي؟ انا مقلقة منك. شكون هي وشكون هي؟ ربي دوختو ليا مخ. دابا الوالدة غنتحركوا دابا. جلس جلس خلينا نطلع. دابا الوالدة جلس قالت لك هاد الزواج مابقاش مرتاحة فيه. على مالها؟ علاش ما مرتاحش فيه؟ قولها لها علاش نجي. انا دابا تنهضر انا وياه، قلت لها انوار ما بقاش عجبني هذاك الدخول تاعك حتى نصاصات الليل حتى 4 الصباح يوميا. تنشرب تنضرب الطاسه فهمتي؟ الله يعفو عليا، الله يعفو عليا. انا كنمشي ندير في الراشة قال لك في البنات، قلت لها ولكن انا قلت لها يوميا ما تيقتوش، جاتني في شكل. قلت لها ما يمكنش، قلت لها ملي كنقول ليه بعض المرات انا تندور ليه باش يجاوبني ما كيجاوبنيش. ايوا واش بغيت نقول لك؟ تنقول ليه تنصيفط ندور ليه appel vidéo ما تيجاوبنيش. واش ما يديرش ليا الشك؟ خبز هذيك واش هو راه خدام كيجاوبني. ولا اختي داك الكريدي خلصت كل شهر توقف لي امالي انا سيما. علاش بغيت كاع ديري بيك اقعد حداك؟ وكايني ماشي يقعد حدايا، هي اللي جاوبني وبرا. شوف انت الحوايج باقي، انت الحوايج باقي هنا كنبيعهم. دابا جا الصيف تجي لي فيديو تصور انا حتى 2:30. ايوا انت خالتي انا ما كيجاوبنيش. وانا على كل نوبه انا تندير لي appel vidéo. واش راه نوبه؟ oui خالتي الوالدة الوالدة عباد الله. انا شفتو ما سميتها هي راه الله يعاونك الله يسهل عليك. ما انتش مريضه عباد الله فاش كيعيطوا هي الاولى. الو انوار جاتهم يخدموا ويتحركوا ويجيبوا نضغط الخبز وليداتهم يسقدا. خليه يخدم الله يسهل عليه. تابعه تابعانا تابعانا حتى في الخدمة تابعانا. الله يحفظك السلام. يسهل عليه وطلبي مع الله يسهل عليه. ما يجي كاع حتى 6 الصباح. واش الله يسهل عليه ولكن كثر من رزقه وامه المسلمين اجمعين. ولكن باش ما تدعي معايا انت تابعاني تابعاني التابعة. شكوى على الله. بحال كاع تضرب الله يهديك. انا سيما كنا نضربوا التصل خونا كاع ما نوصل مواصل كل دغيا من عند الله. الشيطان مزينا داكشي فاش غاتي في الحلال عاد هي هو مشكل العيالات ملي تيلقاو شي راجل مقاد والله الا نقول لك نقولها لك انا وسمحي لي اخا، تقبليها قبلها ما تقبلها. فهمتي هو؟ لا ماشي ما فهمتك، لا فهمتك. دابا الراجل مشي ضرب تماره وتلقى اللي يجيبك ضغط الخوت تيتكافح الزمان والكرا وتابعو كتعرف. الو الو عطيني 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 عطيني. ودابا قولي علاش انا خالتي وانا عتا ما خدامش وانا بيت هادي وتولي. لا هو خدام ولكن في ذاك الوقيته يجاوبني. راه الوقيته عباد الله في البرانسي راه تيحطوا مع 12 الليل. سيري سولي واد عمامك وعباد الله. هادشي كنت مال المرود. لا شحال من والله الا شحال من يلاه تيخليهم يحطوا. والله طلعتك والله الا شحال من في المدينة. والله انا سيما الوالدة شوف شوف باتشك فيا انا هاد تنضرب مع ما بغيتش صحتي. سير الله يسير عليها. ما تيقاش فيا ما تيقاش فيا. تسنتي ليا دير سباله بحوايج ولا تسنتي ليا بالحوايج. شوفي اللي بغى يدير شي حاجة بغا يديرها. الصراحة هادشي اللي حنا اقسم بالله انا سابقك في الدنيا. شوفي اقسم بالله بغيت ندير شي حاجة والله لا قبضتيني ولا قبضتيني ولا قبضتيني ولا قبضتيني بالله ندير قدامكم والله. هادشي اللي تديروه ماشي معقول والله العظيم. واش ندوجي على النية وعلى الصفا خاص تكون الثقة سيري بنيتك وخاص تكون سميتو راه ولا بيناتنا. ايوا لا الشك ولا لا دار لي الشك. ولكن انت كتدخلي وكتجي راه مريضه انت. وراه انت اللي فيك هذاك المرض. الله يعلى وخزي. تفو تفو تفو. تنقول لك لا. واش الهضرة كتقول لي تنضرب تماره في الاخر كتقول لي انايا كتبر ليك بحال تتشكي شي حاجة بر ليا شنو بيبر لك؟ هو قال لك تبدا تقول لي والده بات كثرت الخبز واكله شربه من احسن مرتاحة حتى الخدمة جلستها منها ما باتش جيت قابله خدمتها ومشاريعها وتقابله وانا نمشي جلست في الدار انايا مزيانه حتى هادي تمشي هي تحط ايوا هادشي اللي بغيت نولي نجلس في الدار حداها هادشي اللي بغيتي باش تبقى باش عشتي تقول لي اميت لي قلب نوض كيما درتي وحده ضربتي تماره هضري وحده هضره باش نسقي مخصنا. هي عارفه تضرب تماره تجيبها تتقبلها ما باش تقبلها الله يسهلنا وعليها وعلينا وعليها. انت كده تهضري معاها انا غادي نهبط انا هضري معاها راه غادي نسقي. اجي هضري معاها تنترين فيها انا. قولي يا خالتي كتهضري معايا هكا صدمتيني ولا انت اللي صدمتيني ماشي انا اللي صدمتيني. تضحكي انت مازال تتجي تضحكي ما تضحكش انا علاش ليا الصدمة دابا انا سمعتي. لا سمحي لي هو مريض سمحي لي هادشي تدينا ماشي معقول هو مريض بحال الله عرفتي داز عليا وبقى تقولي لي والله قال لي مع شي حد قال لك انا واحد المكان قال لك ما تبيعش قال لك ما تبيعش. عرفتي اش غادي دير؟ عرفتي عاودي ديها معاك البريس الله يرحم والديك وهنيونا كاع. ما كتمشيش لا ديالي لا تمشي لا بغيتي نجي لها كنت انا ولد حرام وحاش ولد حرام غادي نمشي للبرانس وتنخونها غادي نجي appel vidéo نص ساعة وتنبيع ونشري ونمشي اجلس حدايا بق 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 انا ما الحمد لله كلشي ولد حرام وهذا غادي نشوف. قال لي انا ما كنتيش هذا الشيء تتقي بالله. راه انت اللي دمغتي هذاك الشيء انت اللي دمغتي. لا شي دابا حنا العيال هذا الشيء لا شي لا شي لا شي علاش انت ما تخونينيش؟ انا حنا العيال ما كنخونوش. وصلنا كاع حنا الهضرة هذه كاع ما عيطت لك الوالدة الله يحفظها الوالدين. شوف سمعتها دابا باش ندمت حياتي انا حق ربي على دابا تسنتي دابا الله يرحم والديكم فوتوني عليكم انا برك داكشي اللي عندي راه كافي زيادة. دابا الوالدة لاش فهمتيش دابا وما فهمتيش دابا واش انا واحد تيضرب تماره وتجي تقولي لي انت برر لي شنو يبرر لك؟ ما فهمتش انا وراه عرفتي تمشي ترزق على الله شنو يبرر لك؟ بر لك هو لا حصلتي مع شي وحده ولا لقيتي في شي قدوس الله يحفظها ويبرر لك يقول لك لا وتقول لا بر لي هذيك تجي في الخدمة وبر لي دابا ديك الساعات ما الا شفت التصويره ما كاينلاش باقي نبرر. علاش ماشي برر لك؟ وانت دابا ما تيقاش فيه السر الله يسلمنا وعليك اخويا الزوج ما حنا كاع ما نديرو به. اي قدام امي تنقولها لك. لا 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 شوف لا لا انا الا نجيب انت ما حشمتي قدام امي ما قدرتي ما وصل الله يسالك انت وصلتي هنا ماشي هنا وصلتي حتى لهنايا بيني وبينك حنا كاع وحنا كنا مبيطين واكلين شاربين القميص نضرب 3000 الله يسهل عليها مبيطين ما هز التماره ما والو. لا بغيت نصدق تيدور لي عقلي وعندي ورقية وراه عرفتني كيجي انا امي بنت انا عند امي نسكن معاها عندي بيتها باقي مخليه لي بيتي. واش بيتي باقي مخليها ليا؟ واش بيتي باقي مخليها ليا؟ غادي نجي تيتيني شكون قال عليك ايوا صافي انا عشقتها لي انا بيتكم ما انا كاع انا كاع انا نتقاد الواد العادي لعب معايا جلستي الله يعاونك وهي امي هادي انا زعما بيتك راه شوف بس نافقيها راه تا امك الا جينا نهضروا مثلا غادي تقول هاد الهضرة اللي كان ما تجي لا عليك ولا عليك. قلت لك الحقيقة الراجل تخرج يضرب تماره السلام عليكم تقول لي بر لي لقيتي خدي في شي لقيتي مع شي وحده تقول لك شوف هادي بر ليا وتضرب تماره تيفرش يمشي ترزق الله ما يدخل. الناس تيحترم اقسم تلقى فان تاعي تيسلموا عليا تلقى فان تاعي تيسلموا وتنعجبهم نجي محل تنتقاد لا تيقعدوا اللي خدامين تيقابلوا التليفون مع عيالاتهم جاب بنيتي وصافي الا جابوك انت بعدي انا ما كاع نشره وإذا جبت لك الصوت صافي صافي ساي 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 اللي بالي بالي صافي ساي بالي اللي بالي بالي دابا انايا دابا تحاميتوا عليا. عرفتي اش غادي ديري ليه؟ والله لا الصراحة والله العظيم الصراحة شي تديريها ماشي والو. عرفتي تديري ليه ديري كاميرا السقالي هنا لا تسقى في الطوموبيل هي هنايا ولا كنتي تنزل يا حرام ايوا غادي تسقى ليا لا ما يبرر لك وتبيعي لا تيبيع في فرنسا ولا تمشي شي قبل. كون كنا تنديرو حنا هكا كون شحال من واحد دارت هذا كون في الضاد جوا شحال ما زعما واحد كنتي تاخذ بعقلي والله على سيما الوالدة هذا تحب انا كنت انا دايرة بعقلك وتنقول لك ديري معاه وتمشي انت يوميا ما كيجاوبنيش. انت قلتي انت كيجاوبك انا ما كيجاوبنيش. انا ماشي تيجاوبني انا يا مرة وحده سولت ها الحوايج الوالدة انا ما مسالياش انا ديري appel تنبيع في فرنسا وهذا وهذا شوف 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 لين نطولوا نقصروا لين نطولوا نقصروا وهذا تنضحكوا معاك فيديو هذا ولكن المفاجاة الكبرى يا prank في نسيم ما عرفات والو. انت فاش اتفقتي انت معايا دورت ولا اتفقت انا وياك بندير prank انا نسيمة. ها انتم ها كاع تفرقعت هادي فاش زدنا الفيديو الوالدة. انتم شوف راه ولدي مريض تعصبوا لي، خاص راه عليه منك يا طبا. انتم يلا الله يحفظك الوالدة. يلا ما هبطي انت سير مع عكوزتك. يلا فيك والده سير الله يسهل عليك. الله يسهل. ها هو عندي شي تليفون مثلا نعاودو فيه. سير ولد الله يسهل عليكم. يلا في راسك. ديو معانا. سلامه. انا غادي نمشي direct ليه. الله يسهل.